هلو طلاب، جبت لكم جدول مراجعة الكيمياء بيوم النصف لطلاب الأحياء، يعني بيوم الامتحان. احنا مثل ما تعودنا نرجع من امتحان الرياضيات نقفل ملفها وما نفكر بأي خطأ، وإن شاء الله كلكم مجاوبين والدرجات اللي تريدوها. يعني لا سمح الله إذا عندكم خطأ إنه فرع ناسي لك ناتج غلط بالرياضيات أو ناسي فرع أو شيء، ولا تفكر بيه بعد، الدفتر وانطيته، وصدقوني هم يساعدون. أفكر بالامتحان الجاي، وهو يعني عندنا بعد الرياضيات احنا كيمياء، نقول يا الله ونبلش. أكثر واحد يصل للبيت الساعة 11، أريدكم من 11 للوحدة تتغدون وتصلون ونوم ساعة، انتو رتبوها، شوفوا غداكم بيس ساعة. من 11 هذا بالنصف يوم، من الوحدة العفو للثلاثة نقرأ الفصل الأول. من تجي لي بهاي اليوم ونصف انت ما راح تقرأ كل الأمثلة والتمارين وكل التعاريف والكلاميات، اقرأ شيء. مثلا جيت على الفصل الأول أحل كل موضوع مثاليا عليه، والكلاميات أراجعهن شفهي وأركز على الوزاريات. هاي ساعتين كلش كافية عليه إذا أنت مراجعها قبل. نجي من 3 ل3:30 راحة لكم، من 3:30 للخمسة نقرأ الفصل الخامس بساعة ونصف، ترى هو ما بشي. هي أتذكر نظرية ال VBT، ما أدري ال VBT. بهاي الساعة ونصف هم يعني حلوا لي 5 أمثلة 6 عليها وراجعوا الكلاميات مالاته. من 5 ل5:30 راحة، من 5:30 ل7:30 نقرأ الفصل الثاني، هم ساعتين وكلش كافيات عليه مثل ما تعلمنا. مو كل شيء أقرأ، ولا تقرون كل شيء ورقة وقلم، الكلاميات نراجعهن شفهي ونحل لنا كم سؤال. من 7:30 لل8 راحة لكم وصلاة وتتعشون. من 8 لل10 فصل رابع، ساعتين كلش كافية همين على الفصل الرابع ترى. من 10 لل11 هاي فصل ثامن، هو ما بي صفحتين، اقرأ بس الوزاريات. ايش صارت الساعة 11، راح امتحنكم بهاي الافصل اللي قريناهن بهالنص يوم. لا تقول لي هواي هيجي هواي اتعب وقرايه هواي، ترى هو عندكم يوم نصف اتعبوا بيه راح تحصلون الدرجة اللي تريدونها بالاحياء، بالكيمياء العفو يا احياء. اليوم اللي قبل الامتحان نقعد ان شاء الله 6:00، بعدها بعد ما تتريقون نبلش بالفصل الثالث، يعني من 6:30 تقريبا لل11 كلش كافي على الفصل الثالث. الكلاميات راجعوهن شفهي وهم احلش كم مسألة، وركزوا على الوزاريات. عوفوا اليوم هواي. من 11 ل12:30 نقرأ الفصل السادس. من 12:30 لل1:30 تتغدون وتصلوا لي الصلاة، يعني شنو تصلوا لي؟ من 1:30 ل2:30 تكملون الفصل السادس. من 2:30 ل3 استراحة، من 3 لل5 تقرون الفصل السابع. من 5 لل11 بالليل أريدكم تراجعون فقط القوانين والأشياء اللي تحسون ناسينها، حتى اختبركم بنموذج شامل الساعة 11 بالليل. وهيك راح ان شاء الله نحصل درجة 100 بالكيمياء. صدقوني اذا اعتمدتوا على هذا الجدول ان شاء الله تحصلون الدرجة اللي تريدون، بس كنت تلتزمون. يعني بهاي الساعتين انسى، قلنا الفصل الاول انساه بعد، لان ما اذا تاخذ من غير وقت راح من غير فصل وقت له راح يتخربط الجدول. ويا رب اتمنى لكم كل التوفيق. قناة تليجرام راح احطها باول تعليق حتى الامتحان يصير بيها، وهم انا انشره هنا باليوتيوب بالمنتدى.